شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا هاليوم اني كلش ضايج لان قبل شويه وزنت وطلع عندي كيلو زايد، فراح اسوي وصفه للدايت انزل فيها هذا الكيلو. امشوا وياي خلي نروح نتسوق. خلي ناخذ ليك طماطة حمراء، فليفلة الوان، بازاليا مجمدة. دائما البازاليا المجمدة تكون احسن من الفريش لان جلدها يكون طري، وزيتون اخضر. حتى نسوي الأكلة مالتنا صحية راح نسويها بالبخار بطريقة فرنسية اسمها امبابيوت. راح نحتاج ورق مال فرن هالحجم هذا كلش كافي. راح أطويه من النص وأبدي أقصه على شكل نص قوس مثل ما تشوفون. هسه راح نحضر الخضار مالتنا. أبدي بتقطيع الطماطة وأضيفها بكاسة، وعندي هنا فص واحد ثوم راح أقطعه شرايح كلش خفيفة وأضيفه ويا الطماطة. وهنا راح أقطع بروكلي تقريبا 4-5 قطع كلش كافي. أقصها من النص وأرجع أفتحها بيدي حتى يطلع الشكل متناسق. وهسه راح أقطع الفليفلة الحمراء، خلي ننظفها من الحب، وأرجع أقصها وأشيل من عندها الأبيض وأقصها جوليان شرايح طويلة خفيفة. وراح أسوي نفس الشي ويا الفلفل الأصفر، هم أنظفه من الحب وأقصقصه جوليان شرايح طويلة خفيفة، وأضيفهم ويا باقي الخضروات. هسه دا أقطع الليك على شكل حلقات، راح أضيف الزيتون الأخضر وأضيف فوقه البازاليا الخضراء ورشة زينة ملح وشوية عصير ليمون، وراح أضيف لها اكسترا فيرجن زيت زيتون وأخلطها كلش زين. هسه راح أنظف الميز مالتي وأرتبه وحتى نبدي نحشي الامبابيوت. نبدي نخلي شرايح الليك على جهة واحدة من القلب. إذا استعملتوا بصل أخضر خلوا البصل الأخضر بالبداية. نضيف فوقها الخضار مالتنا، وهسه راح أخلي السمك راح استعمله هو والجلد لأن الجلد بيه كمية زينة من الأوميجا 3. رشة زينة ملح، وهسه نطوي القلب على الجهة الثانية ونبدي نسده من الحوافي. أبدي أطويها من الجهة البعيدة مال القلب طوية فوق طوية حتى ما يطلع عندي البخار داخل الفرن. ومن أوصل للنهاية الورق الباقي أفره وأسده حتى ما يطلع أي بخار من عده. وأخليها بصينية الفرن وأخليها 15 إلى 20 دقيقة على درجة 200. وهسه راح أفتحها وراح يطلع من عندها البخار والريحة مال السمك، فد شي يخبل وصحي بنفس الوقت. باستعمال شوكة نقدر نشيل الجلد بكل سهولة حتى نقدر ناكلها ونتونس بيها. وهذه طريقة عمل السمك امبابيوت، صحية وتفيد أهل الدايت وكلش مفيدة. إن شاء الله حبيتوها وفي مال الله.